رح نعلمكم كيف نحط ال French باللونين الأخضر والزيتي، تابعونا. نبتدي بوضع الطلاء الفاتح. اخترنا اللون الأخضر هون، بنوضع كذا طبقة ليسمك اللون. رح نوضع ال French باللون الزيتي. رح نعمله بطريقة زاوية مش بخط جالس. منكمل باقي الضفير بنفس الطريقة. Yeah.